القوات العراقية تدافع عن كل عراقي، كل مواطن في الأرض العراقية يثق بهذه القوات أن تحميه. قطعة ماكو، بيت ماكو، أولادي أطول مني ولا واحد معرسة من عندهم، غير الدشداشة هاي بالعراق أنا متبرع بيها. الدشداشة هاي أساهم بيها بإعمار البلد. راجعوا السنين الماضية ايش قد صرفت أموال بالبصرة، راجعوا. خلي هاي ياخذها اليسر العبادي وحكومته، هاي الدشداشة غيرها الله شاهد ورسوله معه.